عندك بطاقة تغيير اسم انت؟ ليش ما بترد؟ Marked a اخوي location. اشر يا صاحب، اشر اشر اشر. انت النت عندك ضعيف ولا انت مو سامعني ولا ايش؟ دمجني ابلع. والله يا اخوان بنتك يا فلسطين سيكا سيكا. والله يا شباب يعني مع احترامي لإلكم، شو ما يعني حركات وتبييك وما بعرف شو، بس الخبرة راح تضل خبرة يعني، فاهمين؟ يعني فاهمين هاي الشغلة هاي لا تنسوها، يعني راح تضل قيصر قيصر، والخبرة في قيصر، يعني حركات التبييك هاي وحركات ايه لعيبة وكل شيء وعلى راسي والله. تمام، بس يعني قيصر راح يضل قيصر. ايه بطل يشوف بطل. يعني سكورفي. سكوربي عم بس اللي بدك اياه يا ليان على راسي. Killing spree for the blue team. اوف كيف قتله اخوي قيصر. انا قيصر متصل الان، متصل الان، وليش مو عامل لي متابعة اذا انت متصل الان؟ ووو! سي والله كفو كفو. شفتها على ال live؟ شفتها على ال live؟ اوف هي لازم اخوان، انا بدي مصممين ها، إيه، إيه، بدي مصممين، بدي مصممين ها، انا بدي مصممين، بدي عالم، بدي عالم هيك. بلع واحدة كيف ما بلع، كفو عصب عصب والله. اكلها headshot اخوي، لو سمعت صوت ال headshot شوف اتعصب كيف، عصب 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 عصب، ايه بيعصب عصب عصب كفو اخي. يا سلام هيك على اللعب، هو بيلعب على حياته هيك ومعصب وزعلان. سخي اخي. عم بيقلشني ويستغل الموضوع والله العظيم حرام. بس تساوي Killing اللقطة spree يا for the red يلا يا team. زلمة، باقي لك kill، باقي لك kill، خلص ال kill ويلا. ها خلينا اخلص ال room اشوف غيرك. انا تكيفت خلص، انا ما عادش بدي ال room، انا بعد اللقطتين اللي عملتهم خلص. يلا تسمع انت صوت ال headshot؟ سامع انت صوت ال headshot انت؟ Half of the match is over, and the red team is in the lead. اخوان راح يظل قيصر هو قيصر. راح يظل قيصر هو قيصر، سيبقى قيصر هو قيصر. هلا هلا اترو السوس السيء الصاوي، هلا السوس منور. كفو حبيب كفو، خلص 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 ال room. اطلع سكوربي، يلا يلا سكوربي اطلع. كفو. وليان هي طبعا ولا لا والله مستواكم متطور. كفو اخوي، كفو كفو عليك ما شاء الله، كفو على راسي والله، على راسي على راسي.